هاي النهايات السعيدة اللي نبيها من زمان. حان وقتك يا الفرح، اليوم احنا ناجحين، لحظات ما تنسى ابد، نشكرك رب العالمين. يما الحمد لله نجحت نجحت. يا خير نجحت. خير على البركة يما، يربح راسي. صارت فرحه طلي مو فرحه ناجح. المهم يما خلصت من السادس. الحمد لله يما، قوة طلعت من السادس يما. 7 سنين، 7 سنين انا من قد ما ظليت بالسادس عبالي اسير مو طالب. اي والله يما الحمد لله والشكر. الحمد لله والشكر. الحمد لله. بس تدرين يما انا لو راسب احسن؟ ليش ولك؟ انا قلت يما لان الصف التعرفه احسن من الصف اللي ما تعرفه، وين اروح هسه؟ ايش عرفني بالدنيا؟ حتى المدير قال لي بابا ترى 7 سنين هنا، ليش تروح تجي؟ جيب اهلك وياك هنا للصف. هو قال جيب اهلك؟ قال لي جيب اهلك. الحمد لله والشكر، الحمد لله. المهم هسه انت كبريت وخلصت من السادس وجت مرحلة الجامعة. السلام عليكم. يا الجامعة؟ تفضل خال، تفضل استريح، تفضل. هلا اخويا، هلا هلا. تفضل خال، تفضل تفضل. يا الله. تفضل خال. ولو الزاد ما عليه سلام. وين الزاد؟ يا زاد خالي، يا زاد يما، هذا خالي قام يشوف الثيل اكل. اسكت اسكت. هسه المهم. ايه. باوع يما، باكر هو ياخذك ويوديك للكلية، كلية الفرقدين الجامعة. هاي وين صايرة؟ وين؟ بالجزائر. ايه. شارع الوفود. حلو. تقاطع الخارة. تمام. خلف حدائق الجزائر. لا لا لا، اوقفي، هناك موجودة كلية البصرة للعلوم والتكنولوجيا. يما هي نفسها. نفسها كلية البصرة للعلوم والتكنولوجيا، حولوها سووها كلية الفرقدين. منو بيها؟ منو؟ ابن خالتك اياد. يشتغل موظف. هو راح يساعدك بكل شيء. اي هاي بس قلت احنا ليش نروح باكر؟ نروح اليوم. يلا خالي موجود ولابس دشداشه مال باريس سان جيرمان. يلا قوم. يلا خالي امشي امشي، بس بدل مو تروح بالدشداشه. يلا يلا خالي. يلا خالي خف رجلك شوي، خف رجلك. هاي شنو هاي الدنيا كاد عمنا بيها. يلا خالي رحم الله والديك، امشي امشي خالي. تعال هذا مشيك هسه احنا نوصل بحفل التخرج. على كيفك، مو بالعجله الندامة وبالتأني السلامة. والله خالي هي جيتك وياي اكبر ندامه. امشي، راح الناس تعطل واحنا ما مسجلين. لا لا لا. بس شوف شوف، هاي اول شغله حلوة بكلية الفرقدين الجامعة. هاي الحديقة، شوف الله. شوف شوف الاجواء شلون حلوة، هذا متنفس حلو للطالب. إيه يلا توكل بالله، يلا بس كون نوصل. يلا ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. تعال خالي تعال تعال، هسه اقول لك خالي، هسه احنا اياد وين راح نلقاه بهاي الهوسه؟ بيا غرفة بيا مكتب؟ والله ما ادري. ايوه لا لا خالي عيب عيب، منا طلاب حرب جامعي وطلاب قاعدين، شلون هيك تصير؟ ما يصير زحمة، شو يقولون؟ ابو جاسم هذا وجه هذا. شلون اخوي؟ شو اخبارك؟ خال الله يساعدك. هو يتاخر، ناس تخرجت واحنا تونا واصلين. شو اخبارك؟ شلون اخوي؟ على الخير اخوي. خالتي خابرتني وبشرتني بخبر نجاحك. خو ما ضجتوا انت وامك وخواتك. خو ما ضجتوا، اكو ترى قرايب عندهم الحقاره full، ما يتمنون الخير لقرايبهم. لا اخوي لا، مع الاسف عليك. الله شايف كل الخير. تسلم. الله شوف جيتك لهاي الكلية خطوة بالاتجاه الصحيح. الحمد لله. لان هاي الكلية بيها رصانه علمية. تعرف شنو رصانه؟ طبعا. شاش بيك مو رصين. وبيها 12 قسم، وهاي السنة استحدثوا 3 اقسام. يعني راح يصير المجموع 15 قسم. يعني واحد يقبل. لا لا كليه مو كيه، كليه خال، كليه. اي خويا، واكو اقسام موجودة بهاي الكلية ما راح تلقاها باي كليه ثانية. والله شنو هالاقسام؟ ها ما تلقى مثله خالد. خير من الله. عندك الصيدله، تقنيات التحليلات المرضية، هندسة الاتصالات والمعلومات. حلو. وتقنيات التخدير. ايه انا اريد التخدير. خالد انت بحياتك ما مخدر شاتي، تخدر مريض. اسكت اسكت. تفضل تفضل. يلا. مثل ما تشوفون عندنا ايضا هنا بعض الاقسام. اللي تشمل ادارة الاعمال، قسم تقنيات صناعة الاسنان. حلو. وايضا اداب انجليزي واداب عربي. ايه انا اريد اداب انجليزي. I don't have you. I don't have you. آداب انجليزي. خالي انت آداب الطعام هواي عليك، لو بانجليزي بعد شنو عندكم؟ وايضا موجود عندنا قسم هندسة الطب الحياتي. انا اريد طب حياتي. حياتك الباقي خالي، حياتك الباقي. رحم الله والديك خالي، كنا على هالطريق هذا، بس اسكت بس اسكت. اي بعد. وهاي السنة استحدثنا الدراسة المسائية. وتشمل أقسام ميكانيكا القوى، وتقنيات الفيزياء الصحية والعلاج الإشعاعي، وهندسة النفط، وأيضا آداب عربي. إيه أنا أريد آداب عربي. يعني توني قلت لك انا آداب الطعام هواي عليك، هسه حتى آداب الطريق هم هواي عليك. قدامك على الآداب يا خالد. تفضل. ما شاء الله ما شاء مثل الله. ما تشوفون هاي الكافتريا. الله، كافتريا خلينا نقعد هاي. نشرب شيء. وقبل لا نقعد خليني اقول لكم على الاقسام الجديدة اللي استحدثناها هاي السنة. يعني جديدة السنة فتحوها. قسم تقنيات العلاج بالليزر، وقسم تقنيات هندسة الطيران، وقسم علوم الادلة الجنائي. هذا اللي القسم، هذا قسم انا راح اختص به، هذا علوم الادلة الجنائية. وش معنى هذا؟ انا اقول لك عندنا بالمنطقة هناك واحد يبوق قناني غاز ويبيعها، ما نعرفه. هاي يفتر على المنطقة شكل قنينه يلقاها بالباب بالجراج يبوقها ويبيعها، بس ما نعرف الحدث. انا اريد اختص بهذا الاختصاص علوم الادلة الجنائية حتى اكشفه. والله حقك. حقك. تدري بعد التبي الوضعية هناك. ما نعرف الحدث. بس اقول لك انت قلت لك 15 قسم. يعني كفل بهاي البناية؟ اكيد لا، مو هن بنايتين. هسه عرفتها، كشفتها، شو؟ هي اسمها كلية الفرقدين، كل بناية فرقد. اكيد لا، اخوي ابو جاسم، اكو بعض الاقسام موجودة هنا بهاي البناية اللي مكانها بشارع الوفود. حلو. والاقسام البقية بالبنايه الثانية اللي وين مكانها؟ بحي زيتون، شارع سيد عدنان، بالضبط يم مستوصف المطيحه. يم بيت اكرم، يم بيت اكرم، تعرف اكرم؟ هسه اخوي. مو انا ما اعرف. هسه اخوي خلينا نشرب لنا شيء وبعدها اخذكم تشوفون القاعات والمختبرات الموجودة. يلا. ماشي؟ ماشي. يلا تفضلوا وياي. تدري ما يخس مو؟ تفضل تفضل. هذا قسم التسجيل. هذا التسجيل هنا؟ ايه. بس اريدك شنو؟ شنو هاي؟ الله، انا اريد شيبس، شيبس مالكم. روح سجل بسرعة يلا قبل يلا. تفضل. وين هسه اروح؟ قسم التسجيل هنا هنا. يلا نقعد هنا؟ اي استريح. تعال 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 هنا، تعال هنا. هنا استريح استريح. قعدنا. يلا استريح. ما جاي اشوف، بس دقيقة دقيقة شوف مناظري. خالي والله البس هاي النظارة. البسها. البسها. هسه شنو؟ هم بعد ما اشوف، ما جاي اشوف. اقول لك يعني هنا الاقساط خوف مو هواي، اذا هواي انا قلت اعطيهم الحجي خال وفوقه كم فلس. لا اخوي لا، من ناحية الاقساط اطمن، كلش مناسبة، بس انا اريدك هسه تسجل بسرعة قبل لا تخلص المقاعد. ان شاء الله. انا هم اريد لي مقعد. اقول لك عندكم هنا بكلية الطب؟ لا، ليش؟ ابدا اسجل جثة بقسم التشريح.